السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا مشاهدينا الكرام. اليوم يوم الاختبار الحقيقي للديسكفري. رايحين بالديسكفري اوفرود لمنطقة سيلين، وحنشوف ايش كيفية اداء السيارة، هل الدبل حيشتغل كما ينبغي ولا ايش اللي حيصير يعني ان شاء الله. الحين احنا ماشيين على الخط، معايا المغامر الكبير عطوطو. سلم على الناس عطوطو، علي صوتك.